السلام عليكم حبوباتي، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. اليوم حنشارك معاكم طاولة اليوم الثالث تاع رمضان والاطباق اللي طيبت على بركة الله ان شاء الله. ما تنساوش البنات دعموني ب j'aime و commentaire، بارطاجيو la chaîne مع حباباتكم هكا باش تكبر العائلة تاعنا، وان شاء الله تستفادوا مني. واي حاجة خليوها لي في التعليقات، وان شاء الله تجربوا واش راني ندير، وربي يحفظكم ان شاء الله. انا راح نشارك معكم soupe de poisson كيف راني نديرها على الطريقة اللي راني نديرها، وتجي بنينه بالبزاف. انا الزوج تاعي الحقيقة يعشق في الكروفيت. هنا عندي رطل الكروفيت، نقية كما نقولوا نقشرو هذاك القشور تاعو، نحطو في وحده في طنجره كيما هكذا، نزيد عليه الماء ونغليه. وهنا الكروفيت تاعي نحطها على جنب باش هذاك الماء تاعها نمرق به. هنا نجيب les légumes اللي حنحط، اي الخضرة اللي راح نحط، حبه طوماطيش، زوج حبات courgettes، حبه زروديه وبصله. انا كان عندي بصل خضاري درت ثلاث حبات وزوج سنينات توم، عندك فلفل كحل، ملح، كمون، ومغرفه طوماطيش المصبره. هنا في قدره نحطوا الزيت ونحطوا البصله، نقليو البصله والثوم مع بعضهم كيما راكم تشوفوا معايا. هنا قلوهم شوية ومن بعد نزيدوا لهم الخضرة ونزيدوا لهم les épices والطوماطيش كيما نقولوا نمرقوهم بالماء اللي كنا غليناه هذاك تاع القشور. هذاك هو سر البنه البنات، هذاك هو سر البنه تاع ما نمرقوش بالماء normal. بعد ما صفيت هذيك القشور كي غلالي واحد 10 minutes هكذاك وطاب، صفيت الماء تاعو ونمرق به كيما راكم تشوفوا معايا. هنا راني حطيت الخضرة، طوماطيش، نقطع كل شيء، نحطوها نقلوها كيما رانا نديرو اي soupe، كيما نديرو اي soupe. وشنو هنا السر تاعها؟ نمرقو بالقشور هذوك اللي كنا غليناهم، الماء تاعهم نمرقوا بيهم parce que يطلقوا la sauce، الله الله ريحتها تجي شابه. كما قلت لكم حبوباتي، ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire باش بارطاجيو la page، ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعي، واقترحوا عليا واش ندير لكم كروتينات ولا اي حاجة حابين نديروها، طبخ، روتينات، الحاجة اللي تساعدكم نتوما. وخليوا لي تعليقاتكم في ال commentaire الى عجبكم les vidéos بالطبع، ان شاء الله تدعموني. كما راكم تشوفوا هنا معايا، دوك راح نمرق بالماء هذاك تاع اللي كنت غليته من قبل، اللي قلت لكم وصفيته، راهو سخون كما راكم تشوفوا فيه، شفتوا راهو الماء تاعو. ونغلقوا الطنجره تاعنا ونخليو الخضرة تاعنا طيب، حتى كي طيب نطفوا عليها ونرحوها من جهة خلاف. دوك تشوفوا معايا نحكموا الكروفات هذيك تاعنا، نديروا شوية زبدة في مقلة كما راكم تشوفوا هنايا، نغلقوا عليها ونخلوها طيب la soupe تاعنا. ومن جهة خلاف قلت لكم نجيبوا la crevette تاعنا. دوك انا راح ندير بوراك ب la crevette وراح ندير la soupe هذه à crevette. تسمى الكمية هذه راني حنقسمها على زوج. نحطوا مغرفه زبدة ونقلوها في المغرفه زبدة حتى تطلق، حتى تبيض هذيك la crevette. راكم تشوفوا فيها راهي حمراء، حتى تولي بيضاء وتطلق الماء تاعها، هذاك la crevette تاعها كامل تطلق الماء تاعها، ونحوها من فوق النار. ومن بعد نخدموا la béchamel تاع البوراك بالطبع. كما راكم تشوفوا معايا هنا، ما تنساوش كما نقولوا تقلبوها من حين لحين. راني زربت لكم شوية الفيديو باش ما يجيكمش طويل وتملوا منه. كما نقولوا كاين خطوات استغنيت عليهم في الفيديو، اي وحده تعرف ديرهم، تسمى ما كان نجي انا نتفلسف عليكم نقول لكم ديروا هكذا وهكذا. كما راكم تشوفوا، شفتوا راكم راهي طلقت la sauce تاعها، la crevette تاعي راهي طلقت هنا la sauce تاعي. دوك حنا نجي نصفو la crevette ونخليو هذيك la sauce في المقله باش نخدمو بها la béchamel. هكذا نجيو نصفو la crevette تاعنا كيما راكم تشوفوا، نحطوها بجيه ونخدمو la béchamel تاعنا. دوك تشوفوا كيف نخدم la béchamel انا تاع هذه تاع البوراك، باش تكون على بالكم تاع البوراك ماشي تاع la soupe. La soupe c'est bon، ما نزيدو لها غير la crevette ونرحيوها برك. La crevette هذه نقسمو الكمية على اثنين، نص la soupe ونص للبوراك. كيما راكم تشوفوا هنا حبوباتي، كنت صفيت la crevette تاعي هنايا، شتي la sauce هذيك اللي بقات لي، هذيك تلقط البنه كما نقولوا تاع الواحد. هنا عندنا زوج مغارف كبار تاع فرماج الابيض، كاس حليب غني عن التعريف تاع ام وليد، ومغرفه كبيرة تاع فرينه، وفلفل كحل، وشوية ملح. نحطوهم نحمصوا هذيك الفرينة. راني قلت لكم راني زربت لكم شوية في الفيديو، راكم تشوفوا بلي راني نزرب باش ما يجيكمش طويل وتملوا منه. نحمصوا هذه الفرينة تاعي ونزيدوا لها الكاس تاع الحليب كما راكم تشوفوا. دوك راهي تطلق روحها، راكم تشوفوا بالك فيها راهي فيها كعبورات هكذا، بصح لا لا راهي تطلق روحها دوك كامل، دوك تولي lisse كامل وتختار لنا. كما راكم تشوفوا هنا حبوباتي، راني كما نقولوا نقلب فيها ونحاول اني نضغط على هذوك الفرينة باش تطلق روحها وتختار لي en même temps تعقاد لي كما راكم تشوفوا هنايا. دوك تشوفوا القوام تاعها اللي نحتاجوه، لازم تكون ثقيلة parce que راني حنديرها في البوراك باش ما يتحليش البوراك في المقله كي نعود نقلي فيه، ما تكونش فيها الماء. هنا كانت طابت لي ça y est، زدت لها الكروفيت نص الكمية، وزدت لها هذيك زوج مغارف تاع فروماج اللي عندي، اي فرماج عندك، chef، cheddar، اي فرماج عندك انت حبيتي تحطيه. انا كان متوفر عندي هنا فرماج الابيض. هنا كانت طابت la soupe تاعي كما راكم تشوفوا، جيت نرحي la soupe تاعي ومن بعد نزيد لها نرحيها. الا حبيتو تصفوها من برا ما ترحوها من الشوائد هذيك تاع الخضرة تاع الطوماطيش ومنها صفوها، انا ما نصفيهاش normal تجيني. ونزيدوا لها هنا الكمية اللي بقات لي تاع la crevette، نزيدو نرحيوها غير شوية باش نخليو هذيك ال goût تاع الكروفيت في فمنا، ما نرحوهاش كامل، خليو شوية الكروفيت هكا حيه ماشي كامل ما نرحوها خلاص. كيما راكم تشوفوا هنايا دوك تشوفوا القوام تاع la soupe تاعي كيفاه يجي. تجي الحقيقة صراحة بنينه. هاي la soupe تاعي كيفاه جات تاع la crevette. هنا خلاص راهي كان وجدت. من جهة خلاف راح نوجد المحلبي، نص لتر حليب، 4 مغارف سكر، وكيس من الارز هذا تاع المحلبي. حطوه على نار حتى تعقد، كي تعقد نزيد لها ماء زهر ونحطها في الفريجيدير. وهنا من جهة بعدا كنت ندير فيه زوج يدين، من جهة درت ال flan ومن جهة درت المحلبي. كما راكم تشوفوا درت تاني ال flan sachet مع 4 مغارف حليب وليتر حليب، وحطيتهم حركتهم من في زوج، طيبتهم على جهة مع بعضهم فوق النار. وهنا كانوا وجدوا، راني حطيتهم في القوالب تاعي كما نقولوا. حبيتهم هادو القوالب parce que شغل ما يقهموش كي تاكل واحد في السهرة والله ما يقهمكش، مش كيما واحد كبير تقعدي بالسيف تكملي فيه. هنا جيت زينت المحلبي تاعي كما راكم تشوفوا بال faux pistache. كان عندي ال faux pistache متوفر، زينته شوية شوية هكا باش عطيته لمسه هكا باللي محلبي من زعما تاع رمضان كما راكم تشوفوا هنايا. خليهم شوية على جهة ومن بعد نحطهم في الثلاجة يحكموا رواحهم. هنا نروح نوجدوا مع بعضنا la table تاع اليوم الثالث تاع الافطار تاعي. كما نقولوا هنا نشتي نوجدها على بكري، بالك انا راهي الساعة راهي بالك 5 هكذاك ولا 5:30. كنت وجدت الطابله عليا هي الاولى، ومن بعد نرجع درت الكسرة، خبزت الكسره، كنت وجدت البوراك تاعي. البوراك البنات، هذيك la béchamel اللي وجدناها نحطوها في الثلاجة شوية حتى تحكم روحها، ومن بعد نخدموا بها هكذا باش تجينا سهلة. هنا راني نوجد في la table تاعي. اليوم ال service تاعي راه يكون blanc doré، ماشي فخار كيما اليوم اللي قبلو. نحبوا نبدلو هكا العبد باش يحس بالتغيير، يحس ببنة رمضان. صراحة رمضان هذا راهو جانا خفيف، malgré اليوم الأول تعبت فيه صح، بصح الأيامات الأخرين جاني خفيف normal. les 3 jours هادو جاني خفيف. déjà رانا صايمين الله يبارك 5 أيام باليوم، تما راني اليوم في الخامس jour. راني حطيت لكم تاع الثالث jour، ال troisième jour. جاني ما بالي جاني خفيف، ماشي كيما موالفه هذيك فيها الدودينه والدوخه. صح رجلينا يوجعونا والتعب ومنا وجري مع دراري وربي قدرنا، بصح من بعد كي تريحي تفطري يروح كلش ترقدي خلاص. هنا كنت وجدت الطابله تاعي، هاي la soupe تاعي كيفاه، هاي وجدت انا la table تاعي، la soupe تاعي. هنا كان اخ الزوج تاعي ما ياكلش la soupe de poisson، درت له خليت له شوربة فريك، هذه راهي شوربة فريك كيما راكم تشوفوا. وهنا كان فاضل لي deuxième plat roulé تاع نهار من قدام ما درت صراحه، وعندي حميص حار واللحم الحلو، طاجين الحلو مش اللحم الحلو، كسره وشيربات وبوراك اللي درت تاع la crevette و la soupe de crevettes، وهنا الدقله واللبن وصلاة على النبي. وان شاء الله ربي كما نقولوا يدمها نعمه، وربي يرزق جميع واحد ما عندوش، وحليل الزوالي صح. وما تنساوش حبوباتي بال j'aime و commentaire، وبقاو على خير ومع السلامة وصحة رمضان.